السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اول حاجة كنقول مبروك العفراء الولادة ديالها طفلها الاول كنان، وان الجمهور والمتتبعين ديالها اللي كيتابعوها في الانستغرام واليوتيوب والتيك توك وكواي، يعني في برامج مواقع التواصل الاجتماعي كلها يصفونها بالكذابه، وانها كذبات عليهم عمرها ما كانت كتقول الحقيقة على هذا الحساب، لانها هي يلاه تزوجت 8 شهور و4 شهور هادي باش قالت لهم انا راني حامله، يعني ما كاينش حتى من حتى شهرين باش قالت لهم انا عندي ولد، ودارت الحفل ديال ان عندها ولد، ولكن كيكتشفوا انها ولدات، يعني انها نهار اللي كانت مزوجه تزوجت وهي حامله من احمد حسام، يعني هما كانوا مزوجين من قبل. هذا هو علاش خلى المحبين ديالها والجمهور ديالها كيتقلق منها، يمكن عندها سبب خاص بها اللي ما خلاهاش انها تقول. المهم الف مبروك ليها، ونتمنى لها ان شاء الله المزيد من التألق والعطاء.